شكرا للزملاء صفاء وحمد، وأهلا بكم مشاهدينا. من المتوقع أن يصدر في الولايات المتحدة الأمريكية خلال الربع الأول من العام المقبل كتاب البحرين المراجعة السياسية، والذي يستعرض تاريخ التدخلات الإيرانية في الشأن البحريني مع عرض شامل للحركات السياسية الحالية والسابقة، سعيا إلى نشر الحقائق عن مملكة البحرين على المستوى الدولي. الكتاب سيتم توزيعه على الهيئات والمنظمات الدولية والجامعات والمعاهد المعنية بالسياسات الدولية، إلى جانب السفارات واللجان البرلمانية ومراكز البحث العالمية، للتأكد من وصول الحقائق بحيادية، خصوصا الجهات التي وصلتهم عبر هيئات مسيسة وشخوص ذوي أجندات موجهة لضرب المملكة. لعبت المتغيرات الإقليمية والدولية دورا كبيرا في تشكيل الوعي السياسي والثقافي لأبناء البحرين، حيث تأثرت المملكة بمحيطها وتفاعلت مع أحداثه، والتي انعكست بالضرورة على الأوضاع الداخلية وساهمت في بروز أيديولوجيات وتيارات سياسية مختلفة لا تزال قائمة إلى الآن. أما التأثير الأكبر فقد كان وما زال دائما يحصل بدعم وتشجيع مباشر من إيران، بدءا من تسييح وتدريب الحركات اليسارية منذ منتصف القرن الماضي، وانتهاء بدعم وتوجيه وتأسيس وتدريب الجماعات الأصولية الطائفية المنادية بقلب أنظمة الحكم. التطورات السياسية في مملكة البحرين وتاريخ التدخلات الإيرانية في الشأن البحريني ستكون موضوع كتاب جديد سيصدر في الربع الأول من العام المقبل في العاصمة الأمريكية واشنطن، تحت عنوان البحرين المراجعة السياسية، عن شركة خزاعي آسوشيستش للاستشارات السياسية بمشاركة فريق بحثي دولي رفيع المستوى برئاسة المستشار السياسي أحمد الخزاعي. يقوم الكتاب الذي سيصدر باللغة الإنجليزية على تحليل علمي شامل لبداية ظهور الحركات السياسية بداية القرن الماضي والتأثيرات الجيوسياسية على الإيديولوجيات السياسية والأداء السياسي المنظم تحت قبة البرلمان مقارنة بالحراك السري، كما يهدف لتسليط الضوء على مجالات التحسين الممكنة التي ستؤدي بدورها إلى إعادة هيكلة العمل السياسي في المملكة، بما يضمن تحسين الأداء الشعبي والتركيز على المشاركة في الإصلاح السياسي والاجتماعي، إلى جانب تضمنه لتاريخ التدخلات الإيرانية في الشأن البحريني وعرض شامل للحركات السياسية الحالية والسابقة. جاء الفريق البحثي المشارك في الكتاب متضمنا خبرات في العلوم السياسية والبحثية والعلاقات الدولية، لضمان أعلى درجات المهنية والحيادية، وأن يحظى بالموثوقية المطلوبة لدى جميع الجهات المعنية. سيتضمن الكتاب تقارير فصلية تعنى بتحليل السياسة البحرينية، عمل البرلمان، وشرح للقوانين والتشريعات، بما يضمن توصيف الوقائع دون تسييس أو تجبير، كما هو الحاصل الآن خصوصا مع المنظمات الدولية وقنوات الإعلام الأجنبية، بهدف تصحيح الصورة الدولية عن مملكة البحرين، حيث سيتم توزيعه على الهيئات والمنظمات الدولية، الجامعات والمعاهد المعنية بالسياسات الدولية، بجانب السفارات ولجان البرلمانات ومراكز البحث. أهلا بكم من جديد، ويسعدني أن أرحب بضيفي في الاستديو المستشار السياسي الدكتور أحمد الخزاعي. أهلا وسهلا دكتور أحمد. أهلا فيك دكتور، يعني لو تعطيني نبذة عن هذا الكتاب. كتاب يعني سمي بالبحرين المراجعة السياسية، خاصة أنك من فريق إعداد هذا الكتاب. نعم تفضل. الكتاب جات فكرته قبل 8 سنوات تقريبا، بعد الأحداث المؤسفة اللي مرت فيها المملكة. كان في إشكالية في المنظمات الدولية والتعامل معها أيضا، وكذلك الإعلام، أن كل ملف
ينشر وكل مقال يكتب كانت البحرين تهاجم. الإشكالية أن كانت كل المعلومات تصل لهم عن طرق مشبوهة أو عن أشخاص مشبوهين أيضا. للأسف هناك تمويل كبير يعني كان يصب ضد البحرين. الفكريات أن احنا نعد تقرير شامل بالطريقة الدولية المعتمدة بشكل دولي، اللي تعتمدها الجامعات واللي تعتمدها مراكز البحثية واللي تعتمدها السفارات أيضا لاستقاء المعلومات من مصادرها الصحيحة. فبدينا نشتغل في الكتاب، أخذ تقريبا 2.5 سنين. نحن 5 باحثين من دول مختلفة، من أمريكا، من إسبانيا، من اليابان ومن روسيا. طيب يعني أنا أتفهم شخص بحريني أو في مملكة البحرين يدافع عن المملكة، لكن هؤلاء اللي ذكرت جنسياتهم نعم. ما هي الدوافع التي تجعلهم بالفعل أن يشاركوا في مثل هذا العمل؟ هم أساسا يعني هذه تخصصاتهم واللي يقومون فيه، يعني كوظائفهم أساسا أنهم باحثين يبحثون عن الحقيقة. ليش جمعنا هالباحثين بالذات؟ لتخصصاتهم اللي تصب أساسا في المشروع اللي اشتغلنا فيه. الشغلة الثانية تنوع جنسياتهم للحيادية. بكرة راح يعرض الكتاب راح يقول لك ليش كلكم من نفس المكان؟ صحيح. ليش أنت مثلا مسلم وهذا من ديانة أخرى؟ لا، كل شخص مختلف من خلفيات مختلفة لضمان الحيادية في الكتاب. ماذا وجدتم أثناء عملية جمع المعلومات والبحث؟ يعني بالطبع قمتم بهذه العمليات. نعم. يعني حدثني عن الخطوط العريضة التي حملها هذا الكتاب. الخطوط العريضة في البداية احنا بدينا في الشيء اللي نسميه تايم لاين، بحث تاريخي مفصل عن كل سنة مرت فيها البحرين. وطلعنا على أهم الأحداث. من سنة كم لسنة من سنة 1900 تقريبا إلى اليوم. نعم. تاريخ الحركات السياسية الحديثة بدأ في 1910 في رجل فاضل بالتحديد اللي يسموه النادي الإسلامي. صحيح. بدأت كحركة مناهضة للتبشير المسيحي كان آنذاك لما افتتح المستشفى الأمريكي بعدها بكذا سنة، وتحول، يعني كان في تحولات كثيرة في السياسات المحلية. من الحقائق اللي وجدناها احنا بحثنا يعني خذينا الحقائق من مصادرها، وفي نفس الوقت يعني إذا بنمر على فترة الخمسينات والستينات مع الهيئة، رحنا للمصادر، الناس اللي ما زالوا موجودين لأعضائها رحنا وجلسنا معاهم وخذينا المعلومات بشكل صحيح وموثق، بحيث أن بكرة بعضهم يعني كبر في العمر. بعد 20 سنة 30 سنة يجيك واحد يقول لك لا المعلومات مغلوطة. لا، المعلومات صحيحة 100% ومضمونة والمصادر موجودة في الكتاب. إذن استندتم إلى مصادر تاريخية وأيضا إلى شخوص حية. أي نعم. يعني الجزئية الأكبر في هذا الكتاب هو التحدث عن التدخلات الإيرانية في الشأن البحريني، كان له جزء لفصل كامل. نعم، فصل كامل. حدثني عن هذا الفصل. بالنسبة لهذا الموضوع رجعنا للوثائق البريطانية كما تسمى. رجعنا لمكتبة الكونغرس، رجعنا للرجالات اللي موجودين في البحرين اليوم. نعم. اللي عاصروا ذيك الفترة. من ضمنها أنا انصدمت أن يعني قبل السبعينات أو يعني نهاية الستينات بداية السبعينات، انصدمت أن كان في البرلمان الإيراني مقعدين عن البحرين. ألا يعتبر هذا تدخل في الشأن البحريني؟ هذه شغلة. الشغلة الثانية أن كان في تصريحات بشكل مباشر من أشخاص محسوبين وأشخاص أعضاء في الحكومة الإيرانية أيضا، يتكلم أن البحرين تعتبر الولاية الرابعة عشر، يتكلم أن البحرين لنا مطالبات تاريخية فيها أيضا، سجلناها كلها وحسبناها بالتاريخ واليوم والسنة، متى قالها وشلون قالها والمصدر. نعم دكتور، الكتاب يعني عنوانه مثير نوعا ما، البحرين المراجعة السياسية. ماذا يقصد؟ يعني لما أفكر فيها المراجعة السياسية ممكن يعني فكري ياخذني لبعيد شوية. صحيح. فممكن توضح لي الكتاب عنوانه بالتحديد، يعني ماذا يقصد من وراء هذا العنوان؟ المراجعة السياسية مأخوذة من الكلمة الإنجليزية أساسا political review. نعم. هناك منظمات كثيرة تقوم ببحوث مشابهة عن دول كثيرة وتقوم بإصدارات لاحقة، يعني إصدارات فصلية خلينا نسميها، أن يعني تتابع الأحداث بشكل لصيق أكثر. لماذا هذا الاسم؟ لأن أول شيء إحنا رجعنا خذينا الحقائق، أعدنا كتابة التاريخ كما هو. نعم. بعدها يعني حطينا آرائنا في كيفية الوصول إلى حلول. حلو. لهي المشاكل اللي طلعت لنا بهالطريقة. طيب دائما في كل كتاب وكل بحث يكون هنالك خاتمة، استنتاج، يكون هنالك بالضبط. حدثني عن هذا الموضوع. الفصل الأخير ماذا حمل في طياته؟ الفصل الأخير مثل ما قلت لك من شوي هو تقريبا أهم فصل، لأن كل المعلومات السابقة الكثير منا يعرفونها مسبقا. الفصل الأخير يتكلم عن آراء
الباحثين في الكتاب، ان الحين قرينا التاريخ، فهمنا اللي صار من آرائنا، من فهمنا، من خبراتنا السياسية المتراكمة من كل مكان في العالم، وصلنا لمرحلة واحدة، أن ما هكذا تحل الأمور. يعني كمثال من أكثر الأشياء أو خلينا نقول المواقف حدة اللي خلت بعض الأمور توصل للي هي فيه، أن أي حزب سياسي في العالم، أي توجه سياسي عنده برنامج عمل سياسي. احنا هني وجدنا أن لا يوجد يعني أي توجه سياسي غير الحكومة طبعا اللي عندها برنامج عمل سياسي يضمن تقديم الحلول تحت قبة البرلمان، وهو الأساس من التواجد في البرلمان. فما هي الحلول؟ وضعناها في الكتاب. كيف الوصول لها؟ كيف وضعها؟ شغلة ثانية، الأشياء أو الأمور الصادمة، كل التوجهات السياسية وبالذات المعارضة، كل التوجهات السياسية اللي تحولت إلى جمعيات سياسية لاحقا، كلها أيديولوجيات مستوردة من الخارج، ما عندنا ولا توجه سياسي مبني في الداخل، وهي إشكالية، وهي يعني يدق جرس الإنذار أن احنا اليوم لازم نبدأ. وكون عندنا مستقلين كثر في البرلمان اليوم واغلبهم من الشباب، الكثير منهم متقبل هالشيء، لازم اليوم نبدا بوضع برنامج عمل سياسي بحريني يخدم البحرين. السؤال الذي يدور في رأسي منذ أن قرأت المقدمة، لماذا هذا الكتاب سوف يصدر في الولايات المتحدة الأمريكية؟ ولماذا باللغة الإنجليزية أيضا؟ نعم. مثل ما قلت لك، هو الهدف من إصدار الكتاب كان نشر وإيصال هذه المعلومات للجهات الدولية بشكل مباشر، الأمم المتحدة، وزارة الخارجية الأمريكية، الاتحاد الأوروبي، الجامعات اللي خذوا معلومات خاطئة مسبقا، اليوم احنا نصلحها. فإذا صلحناها راح الهجوم اللي احنا اليوم نلاقيه من الجهات الإعلامية بشكل كبير راح ينخفض، لأن وصلتهم المعلومة بشكل صحيح وموثق أيضا. هل تمت مراجعة المعلومات التي تم ذكرها في هذا الكتاب من قبل فريق عمل متخصص ومن داخل البحرين؟ أي نعم طبعا. يعني حدثني عن طريقة الجمع البحثي. الجمع البحثي هي يعني كآلية أن ناخذ مثل ما نقول الرأي من جهة معينة، هاي الرأي رقم واحد، بعدين رأي رقم اثنين من جهة مغايرة تماما، بعدين من جهة ما لها علاقة. ناخذ يعني هالآراء نجمعهم وبعدين نحللهم، وبعد التحليل نرجع لنفس الأشخاص ونعيد القصة مرة أخرى، هل هي كما حدثت أم في أمور أخرى؟ على هالأساس تصاغ. بعد ما خلصنا، بعد ما وضع الكتاب، طبعا لازم نرجع لوزارة الإعلام، لازم نرجع للمختصين بالتاريخ، هناك متخصصين كثر في البحرين في التاريخ السياسي وأيضا في العمل السياسي. فطبعا رجعنا لهم، خذينا آرائهم وقمنا بإصلاح الكثير أيضا. هل سيتم نشر هذا الكتاب قريبا في مملكة البحرين أو أنكم ستكتفون بنشره في الولايات المتحدة؟ لا طبعا راح يعني ينشر إن شاء الله في الولايات المتحدة، وبعدها راح ينشر في البحرين، وهناك توجه الآن يعني إلى ترجمته للغة العربية أيضا. هل تتوقع أن يكون هنالك ردود فعل حول هذا الكتاب، أو لمست بعض ردود الفعل من قبل المدققين أو المصححين حول فحوى هذا الكتاب؟ ماذا تقصدين بردود الفعل؟ ردود الفعل يعني تجاه يعني مباركة العمل أو انتقاد العمل أو رؤية قواصر في العمل، يعني حدثني عن هناك انتقادات بسيطة، لكن الأساس كان الكل مشجعني، الكل يعني حتى اللي مختلف في بعض الأمور في الكتاب وضعنا الآراء المختلفة. يعني كمثال، إذا الطرف ألف قال معلومة والطرف باء قال معلومة واثنينهم موجودين اليوم، خذينا المعلومتين وحللنا الموضوع أن كل طرف قال شيء ولا عندنا دليل، بس هي المعلومة موجودة كما هي. جذبني كثيرا أن يعني مجموع القائمين على هذا العمل من جنسيات مختلفة وديانات أيضا مختلفة، بالتأكيد عند التعامل معهم يعني أيضا كان هناك رجع صدى حول ما اكتشفوه حول مملكة البحرين. يعني أنت أيضا كباحث اكتشفت بعض المعلومات الجديدة وأنا مختص وأنت مختص في هذا الشأن، حدثني عن ذلك الموضوع. في البداية هم يعني مثلا بالذات يعني الأستاذ إفغيني كوكاريف من روسيا، لما وصل البحرين اطلع على الوضع. في البداية خذوا لهم أسبوعين، شافوا البحرين وأهل البحرين وأكل البحرين وموسيقى البحرين. قال لي أنا الصورة اللي أسمعها في قنوات الإعلام مختلفة تماما ومغايرة تماما اللي شفتها بعيني قبل أفتح أي كتاب وأبحث عن أي معلومة. هاي واحد. شفت أهل البحرين، شفت طيبة أهل البحرين، ريحة البحرين مختلفة. صحيح. فهذه كانت الخطوة رقم واحد. الخطوة رقم اثنين، لما قرأ في التاريخ، قرأ في الدستور، التغييرات الدستورية اللي حصلت من استقلال لليوم، بغض النظر عن برلمان أم غير برلمان، قال أنتم متطورين كشعب ومتطورين كنظام حكم ومتطورين أيضا يوم كبرلمان.
فهاي الامور ما كانت توصلني وانا باحث في هالامور ايضا. فشلون اليوم انا اطلع بمعلومات جديده؟ ما بالك اللي عايشين في الخارج وما يا البحرين، ما عمره يا الخليج. فطبعا المعلومات اللي عندهم مغلوطه، فطبعا راح نغير بهالكتاب الكثير ان شاء الله. إذن هنالك مجال لتصحيح الصورة النمطية التي قد تكون بعض وسائل الإعلام الغربية أو المدفوعة الأجر كانت قد يعني تبنتها نحو مملكة البحرين، ويعني هذا الشيء راح يكون عن طريق هذا الكتاب الذي يحمل معلومات حقيقية وصحيحة عما دار في مملكة البحرين خلال 1000 أو 100 عام تقريبا. صحيح؟ 100 عام من العمل السياسي. يعني أنا جدا يعني فخورة بمثل هذا العمل، إلى إن شاء الله أن تهدينا نسخة من هذا الكتاب. ولكن هنالك بعض المفاهيم التي قد يكون تم تداولها عن مملكة البحرين في الخارج. هل تتوقع أن هذا الكتاب يقوم بتصحيح تلك المفاهيم الإعلامية، خصوصا عن ترويج صورة قد تكون ربما غير صحيحة أو سيئة تسيء إلى مملكة البحرين؟ طبعا لما نقارع الحجة بحجة، لما نقارعها بمستندات، لما نقارعها بأرقام، حججهم كلها راح تسقط، شيء طبيعي. ولما نتكلم، احنا ليش تكلمنا عن الجامعات ومراكز البحث؟ لأنهم يعتمدون على الأرقام ويعتمدون على المصادر. الجهات المغايرة لا تعتمد على المصادر، تعتمد على أقوال. نعم. فخلاص. أنا شاكرة لك بالتأكيد حضورك معي في الاستديو، المستشار السياسي الدكتور أحمد الخزاعي. شكرا جزيلا لك. شكرا لك.